عندما ولدت المعاهدة الرابعة ضمن معاهدات جنيف في عام 49، كان العالم حديث عهد بواحدة من أشرس الحروب التي لا تبقي ولا تذر. كانت جراح الحرب العالمية الثانية عميقة ونازفة في وعي الضمير الإنساني. خطر ببال المشرعين لتلك المعاهدة أن يضمنوها ما غفلت عنه معاهدات 1864 و1906 و1929، أي توفير حماية للمدنيين أثناء الحروب في وقت كان الاهتمام فيه منصبا على كيفية التعامل مع المقاتلين واحترام حقوق الجرحى والمرضى والأسرى. بعد 60 عاما من ميلاد المعاهدة الرابعة وما تلاها من بروتوكولات إضافية، أصبح الصليب الأحمر الدولي ومعاهدات جنيف التي تمثل للقانون الدولي الإنساني ما يمثله القلب للإنسان أمام تحديات من نوع جديد. كانت الحروب بين الدول، واليوم بات معظم النزاعات المسلحة المدمرة يقع داخل حدود البلد الواحد. حلت الحروب الأهلية إذن محل الحروب التقليدية، ولم يعد المتحاربون على القدر الكافي من الوضوح للمنظمات الإنسانية أو لأطراف الصراعات أنفسهم. ميراث 11 من سبتمبر كان هو الآخر وبالا على معاهدات جنيف. أعلنت الولايات المتحدة المجروحة في كبريائها العسكري ومكانتها السياسية والتجارية، أعلنت ما سمته الحرب على الإرهاب، وأدخلت في سياق ذلك حساباتها مع بلدان وأنظمة لا تروق للرئيس جورج بوش، فكفر بجنيف وشكك في صلاحيتها لهذا الزمان وصرفه. وبرحيل بوش وإدارته الجمهورية، أعلن خلفه باراك أوباما دعمه لاتفاقات جنيف، فرد إليها ذلك نوعا من الاعتبار جعل رئيس الصليب الأحمر الدولي يتنفس صعداء، لأن أحدا لم يعد يطعن في مواكبة تلك المعاهدات للعصر. المطلوب اليوم في اعتقاد الصليب الأحمر هو الوعي بحقوق المدنيين والنازحين منهم داخل بلدانهم على وجه الخصوص، والضغط على الحكومات وحركات التمرد في هذا المجال. ومن جانب المنظمة مراجعة القوانين وعصرنتها بشكل يأخذ في الحسبان تداخل الاعتبارات القديمة والجديدة في عالم متحرك ويزداد تعقيدا.